زين، انت من جيت هنا اول يوم ايش سويت من صعدت فوق؟ ما نايم انا 7 ايام جيت اللي جاي. 7 ايام ما نايم. 7 ايام ما نايم، فصلت ثامن يوم قاعد انا فصلت فوق، قمت ما اشوف. بس اريد انام نمت. نمت ايش 10 ايام نايم. بس تاخذ علاج وتاكل؟ اخذ علاج واكل وانام، حتى ما انزل، هم يجيبوا لي البيت فوق. فوق؟ يصعدوا لي. حتى تعوض؟ اي الحمد لله. زين، انت ضعفت بذيك الفترة؟ صرت عود، هسه سمنت. هسه سمنت. شي عود، بطن ماكو، وجه ماكو، ممصوص. مثل العود وخانه. نمت برا 10 ايام صحيت. زين. قلت لهم انا طبيت براتي وعلى مود ابوي وامي يرضون علي، هاي كلش كافي، ما طول يرضون علي. جوك مواجهة؟ لا ما جوني. ما جوك؟ لا ما جوني، اليوم جانا بس ابن عمي. ابن عمك؟ اي ابن عمي جانا ومرته. والله. زين انت يعني تعتقد امك وابوك يرضون عنك هالمرة؟ اريدهم يرضون بس هاي. انت تريدهم يرضون بس هم زعلانين راضين احكي. لا لا راضين، خابرتهم احكي وياهم طبيعي كل شيء ما عندي وياهم.